سلام البنات، بونجور لي في، هاي جايز. اليوم غادي نقدم لكم وصفة جميلة بزاف، غادي تعجبكم. المكونات ديالها غنية عن التعريف، رائعة كما كتشوفوا. اللون ديالها الكافي باش انه يبين لكم شنو كدير. هاد الوصفة هادي كتبيض، كتقشر الجسم والوجه، كذلك كدير تقشير رائع للوجه، كتحيد الخلايا الميتة، كذلك كتفتح، كتحيد التصبغات، كذلك البقع الداكنه. فهي وصفه رائعه ما كاين ما نقول عليها. المكونات اللي فيها غادي نهضروا عليهم مكون بمكون. غادي نبداو اولا بمكون الشوفان. شوفان غني على التعريف، من لا يعرف شوفان مرطب للبشرة، مغذي كذلك للبشرة من العمق، كيحتوي على المغنيسيوم والزنك والنحاس، مكافح لحب الشباب. علاش؟ حيت كيمتص دوك الزيوت اللي كتكون متراكمه في البشره، وهذوك الزيوت المتراكمه هي اللي كتدير التهاب، وبالتالي كتكون بثور او لا حب الشباب. فهي بما ان الشوفان كيقضي على هاد الزيوت، يعني غادي يحميك من حب الشباب. عنده قدرة عالية على تقشير خلايا الجلد الميتة، وكذلك على تفتيح البشرة، وكيستخدموها العديد من الماسكات او الماركات العالمية ولا المستحضرات التجميل والماسكات اللي كيفتحوا البشرة وكيخلصوا من الندوب او كذلك التصبغات. كيمقاوم لعلامات تقدم السن، اي انه كيلعب دور رائع في انه يحمي البشرة ديالك من التجاعيد. علاش؟ حيت فيه احماض امينية، والاحماض الامينية هما اللي كيساعدوا البشرة انه كيحفزوها انها تفرز الكولاجين. والكولاجين البنات كما كتعرفوا هو اللي كيخلي البشرة شابة ونضرة. كذلك عنده فوائد عدة أخرى، بحال التخلص من الرؤوس السوداء، تنظيف البشرة، توحيد لون البشرة، وكذلك علاج من حروق الشمس. ندوزو دابا للأرز. بالنسبة للأرز البنات، فأنا فايت لي تكلمت لكم عليه في وصفات أخرى، غندير لكم الرابط ديالها، نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، وكذلك في آخر الفيديو غادي يطلع لكم. فهو أفضل تونر للبشرة هو ماء الأرز، كيفتح البشرة، كيزيل البقع السوداء، كيزيل كذلك التجاعيد، وكيصغر من حجم المسام. إذا كيشترك مع الشوفان في تفتيح، وكذلك في إزالة البقع السوداء، وكذلك في إزالة التجاعيد. عندنا كذلك البنات الماء ورد، فهو ماء ورد غني عن التعريف. كل شيء كيستعملوا للبشرة ديالو، معروف انه غزال البشرة. كيساعد على موازنة درجة حموضة الوجه، وتقليل من تهيج الجلد واحمراره، كيحد من مشكلة حب شباب، يعني كيتشارك مع المكونين في الحد من حب شباب. كينظف البشرة، كيفتح المسام، كيرطب الوجه والجسم بصفة عامة، كيقلل من آثار تقدم العمر. يعني حتى ما ورد عنده فعالية فإنه يحميك من التجاعيد، ويقلل لك من الآثار ديال التقدم في السن. دابا غادي ندوزو للمكون ديال الفرomage. فالفرomage كيحتوي على فيتامين بي، وكيساعد على نمو فيتامين بي كما كتعرفوا كيساعد على نمو الخلايا الجلد، وكيخلص البشرة من العيوب، وكذلك كيعطيها إشراقة وكيجعلها صحية. فهو زوين كما كان المثلثات او المربع، فحال المهم يكون جبن. بالنسبه لي انا غادي نزيد مكون اخر اللي هو زيت اللوز. زيت اللوز الحلو هو عنده فعاليه في ترطيب البشره وتفتيح، كذلك ترطيب وتفتيح البشرة وحمايتها من التصبغات، وكيخفف التهيج ديال البشرة، وكيعالج تشقق الشفاه. الا كان الشفاه ديالك كيتقشروا غادي ديريه تابليكي على الشفاه ديالك تحيد القشره. والناس كيعرفوا الفوائد ديال زيت اللوز، فهو كيحيد التشققات. كذلك اللي عنده شرطي في اللحم، النساء الحوامل اللي كتكون تخلي لهم الحمل اثار في الكرش في البطن ديالهم، يقدروا يستعملوه، كيزيد لهم هذاك
لي سيلوليت. بالنسبة للفوائد الأخرى فهو كيحمي كذلك من تأثير أشعة الشمس وكيكافح علامة الشيخوخة زيت اللوز البنات. إذا هاد المكونات اللي ذكرنا كلهم كيساعدوا البشرة على أنها تفرض الكولاجين وتبقى شابة، إذا كتعيد البشرة الشباب ديالها. بالنسبة للطريقة فهنا خديت كاس نص كاس ديال شوفان وضفت عليه كاس ونص ديال الماء مغلى. بطبيعة الحال هنا غادي نخليوه 5 دقائق حتى يطلق المادة اللي فيه اللي هي مثل النشا، ومن بعد غادي ندوزو باش نطحنوه بالبليندر. هنا خديت البليندر غادي نطحنو مزيان حتى يولي عندنا خليط متجانس، ومن بعد غادي نصفيوه. انا اختاريت البنات هنا انني نصفيه بالليبه، نتوما تقدروا تصفيوه كذلك بزيت زيف حياتي اولا بشي منديل، ما كاين حتى شي مشكل. هنا هي طحنته، دابا غادي غنصفي غير الكميه اللي غادي نستعمل، والباقي غنديرو في اناء وغنوضعو في الثلاجه. كما كتشوفوا هنا البنات انا غنصفي غير شويه، حيت ديجا عندي مصايبه الوصفه في الثلاجه ومابليكياها شحال من مره. غادي نديرو كما كتشوفوا هنا بالليبه ساهل انني نخرجو، كما كتشوفوا كيهبط بسهوله، ما كنديرش معاه حتى عناء. هنا انا صافي من خديت الكميه اللي احتاجها والباقي درتو في الثلاجه. هنا غنضيف عليها الارز. بالنسبه للمقادير ما كاينش كميه محدده، خاصك تحصلي على عجين متماسك. بالنسبه للمورد وزيت اللوز غادي تضيفوا ملعقه صغيره من زيت اللوز وملعقه صغيره من ماء ورد، وغنضيفوا الفرماجه وغادي نخلطوا المكونات كلها، وغادي تولي عندنا خليط متماسك. الا بالينا خفيف نزيدو قليل من نشا الارز، تقدروا تستعملوا مايزينا. انا هنا شديت الارز وطحنته في الطحانه ديال اللقامه. تقدروا نتومايا تطحنوا عند العطار اولا تشريو النشا ديال الارز وتستعملوها. انا كان ايفيتي ندير هذوك المواد اللي كاين فيهم مواد محافظه ولا مواد حافظه اولا مواد كيماويه، كنبغي نستعمل الطبيعي. اذا هنايا غادي نستمر في المحك ديال هذا المكونات حتى غيولي عندنا خليط متجانس، وحيدو ما يبقاوش عندنا الكويرات ديال الفرماج في الخليط. غنستمروا في الخلط، ومن بعد البنات غنحصلوا على خليط بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. الا بالكم خفيف تقدروا تزيدوا الارز وتعاودوا عاوتاني تخلطوا. هنا غادي نوضعوا في اناء درتو اناء خصيصا لهاد الوصفه اللي نقدر نديرو في الثلاجه. هاد الاناء غادي نوريه لكم دابا، كنت ديجا دايره فيه انايا الوصفه كما كتشوفوا. هذا مزيون تقدروا ديروه في الثلاجه. اذا هاد الاناء كندير فيهم، انا شريت منهم بزاف كندير فيهم وصفات. اذا غتاخذوا القليل، هذه كانت ديجا عندي بحال هكا كيولي بحال شكل كريمه، هذه كانت ديجا عندي في الثلاجه. انا غنابليكيها الوصفه الاخرى تنسالي هذه وديك الساعه نعاود نستعملها. اذا غادي نديروه في اليد ديالنا بهذا الشكل هذا. غنغطيو اليد ديالنا، اليديدات مشمشين بالبحر الرجيلات هما كذلك تشمشوا في البحر. اذا دابا هذا هو الوقت ديال الوصفات، ولكن البنات اللي ننصحكم انكم تيفيتيو الوصفات اللي فيهم الحموضه، يعني اللي فيهم الحامض، اللي فيهم مطيشه، اللي فيهم الخل، اللي فيهم المواد اللي كتجلب اشعه الشمس. اذا غادي تيفيتيوهم غير في فصل الشتاء، عفوا فصل الصيف، وتقدروا تستعملوهم في الوصفات فصل الشتاء. ملي كتزيدوا الحامض اولا البشره ما كتعيش دغيا بسرعه يقدر يستعمل الحامض ولا الخل ولا كذلك مطيشه. ولكن البنات هذا الفصل ايفيتيو فيه الحموضه، حيت بعض المرات راه واخا ما كتخرجوش تكونوش غتخرجوا الشمس، راه غير الدار غير الاضاءه راه كافيه انها تسمر لك وجهك وتجبد لك الاشعه. اذا من الافضل تيفيتيو هاد الوصفات اللي فيهم الحموضه وتخليهم حتى الشتاء، عطا الله ما يدار في الصيف بلا خل بلا حامض. اذا هنا غادي نشوف اليد ديالي كامله من القدام ومن اللور وكذلك الجوانب، غنخليه ثلث ساعه حتى 30 دقيقه. ومني غادي تدوز ثلث ساعه غنقدر نبدا نحكو بحال هكا، ندير ليه كوماج على شكل كوماج، حركه دائريه كيبدا يتفرتت البنات وما غادي يبقاش عندي حتى حاجه في يدي. وفي هذاك الاثناء تقدري تبقاي بيديك بلا ما تغسليها
وقد ما بقات هاد الوصفة قد ما كتكون عندها فعالية على البشرة. اذا كما كتشوفوا تشوفوا انا غنوريكم هنا كتبان بحال غسلتها، انا ما غسلتهاش البنات. شوفوا الفرق اللي كيبان في يديا كامله بين يديا وبين اليد اليمنيه وبين اليسريه، وكذلك كيبان اليد لحد البلاصه اللي درت فيها البرودوي والفوق. اذا هي وصفه رائعه من اول استعمال، مازال انا ما قدرتش نخليها بزاف. اذا هنا البنات كما كتشوفوا الفرق واضح، الفرق كبير بين اليدين بجوج، كتعطيك نتيجة فعالة من أول استعمال. هنا البنات راني ما غسلتش يديا، غير هكايا فرتتها ودرتها على شكل كوماط حتى حيدت من هذاك الخليط. هنايا الوصفة جميلة بزاف البنات، كنتمناو تجربوها. ولا عجبتكم الوصفة ما تنساونيش من تعاليقكم راه كتهمني، ولا عندكم شي مشاكل في البشرة او لا شي مشكل في الجسم ديالكم، ممكن انكم تكتبوا لي في التعليق وننزل لكم المره الجايه وصفه خاصه بالمشاكل اللي عندكم. هنايا البنات اللي باقي ما اللي عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، ما تنساونيش من لايك، واللي باقي ما اشتركش عندي في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وما تنساوش البنات كنبغيكم بزاف. قناه براء، الى اللقاء.